عضي عضي عضي. هدي. الله. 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 يا رب. الله. ايه، شلونك؟ شلون صحتك؟ والله الحمد لله. ما عاد تفهم هالدنيا خالص. ايش كثر سياد، ايش كثر شيوخ، ايش كثر مفاتيح. يعني اللي اريد افهمه انه يا اخي نحن منطقتنا بالجزيره انه ايش كثر بها اولياء. يا رجل، هالولي هذا شغلته بس ينزل عندنا بالجزيره. يعني اريد اشوف واحد بشبه الجزيرة العربية، المملكة العربية السعودية، سيد واحد عنده مفتاح. اريد اشوف واحد بالخليج كله، اريد اشوف واحد طالع بمصر، انه هذول ما ينزلون سبحان الله الا عندنا بهالبقعه الجغرافية المباركة. لا اله الا الله. واحنا حتى مي ما عندنا. والله لو عندنا مي بكثر سيادنا كان هسه احنا بألف خير. ايش هالمسخره.